بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد النبي الأمي العربي الكريم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أحبتي في الله، إن من نعم الله عز وجل علينا في هذه الأمة العظيمة المباركة أن جعلها الله عز وجل أمة متماسكة متحابة، تلتقي دائما على الإيمان بالله عز وجل والحب فيه، وطهر قلوب أبنائها من وساوس الضغائن وثوران الأحقاد، وجعل محبة الناس ومحبة الخير للناس أحد شرائط استكمال الإيمان. لا يتم إيمان المرء إلا بذلك، وذلك مصداقا لقول الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. فإذا ما رأى المسلم نعمة تساق إلى أخيه المسلم لابد أن يفرح وأن يرضى وأن يذكر قول الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يحمد الله عز وجل على ما هو فيه، ويفرح للناس إذا أنعم الله عز وجل عليهم بنعمة تسرهم. ومن هنا أحبتي في الله كان التحاسد من رذائل الأخلاق وأمراض القلوب. يقول الإمام الماوردي رحمه الله تعالى: اعلم أن الحسد خلق دنيء يضر بالبدن ويفسد الدين. يضر بالبدن لأنه يجعل الإنسان يعيش مهموما مغموما فيصاب بالأحزان والأمراض، ويضر بالدين لأنه يجعل الإنسان معترضا على قسمة المولى تبارك وتعالى، معترضا على قضاء الله عز وجل وقدره، معترضا على حاله، يتوهم أنه مظلوم. يضر بالبدن ويفسد الدين، ولذلك أمر الله عز وجل بالاستعاذة من شره، فقال تعالى: ومن شر حاسد إذا حسد. ثم يقول: ولو لم يكن من ذم الحسد إلا أنه خلق ذميم لا يتوجه إلا نحو الأكفاء والأقارب، ولا يختص إلا بالمخالطين والأصحاب، لكانت السلامة عنه كرما.
ولكانت النزاهة منه مغنما، فكيف وهو بالنفس مضر وعلى الهم مصر، حتى أنه ربما أفضى بصاحبه إلى التلف. الحسد لا يكون إلا لمن يخالطون الحاسد ولأصحابه ورفقائه ولمن هم أفضل منه، فهو لا يحسد إلا الأكفاء والمخالطين والأقارب والأصحاب. لو لم يكن من ذنبه إلا هذا لكفى، لكانت السلامة عنه كرما، ولكانت النزاهة منه مغنما. الحسد وحدتي في الله من صفات الكفار من اليهود والنصارى الذين حاولوا ولا يزالون يحاولون صرف المسلمين عن إسلامهم، يتمنون لو ارتد المسلمون عن إسلامهم. قال الله جل وعلا: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. كما أنه من صفات المنافقين الذين يتظاهرون بالإسلام ولكنهم يتمنون في نفوسهم الهلاك للدين وأهله. قال تعالى: إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. يحزنون إذا كنتم في خير فيسوءهم ذلك، يحسدونكم على ما أنتم فيه من الخير، ويفرحون إذا وقعتم في مصائب وبلايا. هذا هو حال المنافقين. وإذا كان الحسد من صفات الكفار من اليهود والنصارى ومن صفات المنافقين، فإنه لا ينبغي أبدا أن يكون من صفات المؤمنين المتقين. المؤمن يرضى بما قدر الله عز وجل له من الخير، فلا يحسد أحدا على خير ساقه الله عز وجل إليه. الإنسان وحبتي في الله قد يمتلئ قلبه بالحقد على فلان، وهذا الحقد قد يجعله يضيع عمره كله في محاولات متتابعة لإزالة النعم عن هذا الشخص الذي يحقد عليه، إما بالتنازع أو التحايل أو التقاتل أو غير ذلك من الوسائل. وذلك أحبتي في الله تماما كما حدث مع إبليس. فإبليس لما رأى أبانا آدم عليه السلام هو وزوجه في الجنة حسدهما على وجودهما في الجنة، ثم لم يهنأ له بال حتى أخرجا منها، ثم لم يزل هو وذريته وأعوانه من الإنس يحسدون بني آدم ويكيدون لهم بالليل وبالنهار. والسبب في ذلك أحبتي في الله أنهم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. قد يبتلى الإنسان بالكبر، والكبر عافانا الله إياكم يكون أداة لاحتقار الناس والتعالي عليهم، فإذا ساق الله عز وجل إليهم نعمة رفعت من شأنهم ينشأ الحسد في قلب المتكبر. وذلك كما حدث مع كفار قريش حين قالوا: يتيم أبي طالب يزعم أنه نبي. قال الله جل وعلا: وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. قد يتعجب الإنسان من شخص مثله إذا تقدم عليه، يتعجب الإنسان إذا تقدم عليه من هو مثله فارتفع عليه فيقع في الحسد. يقول: لقد عرفته جاهلا فكيف صار عالما، لقد عرفته فقيرا فكيف أصبح غنيا، ثم يحاول أن يحقر من شأن المحسود مخافة أن يرتفع عليه.
كما حدث أحبتي في الله مع ابن آدم الأول الذي قتل أخاه بسبب الحسد الذي أكل قلبه. إذ كيف يتقبل الله عز وجل قربانه ولم يتقبل منه، مع أن أخوه كان أصلح منه. كان يقول له ما حكى القرآن الكريم: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. وهذا أحبتي في الله تجده يحدث بين أبناء المهنة الواحدة. حب الرياسة وحب المدح، حب الإنسان بأن يمدح بأنه فريد عصره وأوانه، فتجده يسوءه إذا تقدم عليه من هو مثله ويتعجب من ذلك فيحسده على ما هو فيه. تجد الطبيب يحسد الطبيب والعالم يحسد العالم، وهكذا إلا من رحم ربي. كما أن التنازع والتنافس على مقصود واحد قد يجعل الإنسان يقع في الحسد. قد يجعل الإنسان يقع في الحسد، يتنافس فلان مع فلان على كذا، فإذا وصل أحدهما إلى هذا الهدف المطلوب حسده الآخر، كما حدث مع إخوة يوسف عليه السلام حين حسوا أن أباهم يميل إلى يوسف عليه السلام، قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. ويتفاقم الأمر أحبتي في الله إلى درجة القتل، حتى يفكروا في قتل أخيهم لينفردوا بحب أبيهم. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. أي أنكم إذا قتلتم يوسف عليه السلام فإنكم ستنفردون بحب أبيكم فتعيشوا آمنين مطمئنين. من الناس يا أحبتي في الله من يتصف بالشح، لا يحب الخير لأحد، يشعر وكأن الناس يأخذون من خزائنه هو، فيحسد الناس على ما في أيديهم من الخير. والفرق أحبتي في الله بين البخيل والشحيح أن البخيل هو الذي يبخل على الناس بمال نفسه، أما الشحيح فهو الذي يبخل على الناس بمال غيره، يحسد الناس على ما في أيديهم من النعم حتى وإن كانت نعم الله عز وجل عليه أظهر وفضائله عليه أكثر، فيعترض على الله عز وجل في قضائه ويحسد على ما منح من عطائه سبحانه وتعالى. من هنا أحبتي في الله حذر النبي صلى الله عليه وسلم من هذا الخلق الذميم، فقال عليه الصلاة والسلام: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. كونوا عباد الله إخوانا. يقول القائل: يا حاسدا لي على نعمتي، أتدري على من أسأت الأدب؟ أسأت على الله في حكمه، لأنك لم ترض لي ما وهب، فأخزاك ربي بأن زادني وسد عليك وجوه الطلبة. وعلينا أن نعلم أحبتي في الله أن الحسد إذا كان على هذا النحو خلقا مذموما، فإن هناك نوع من أنواع الحسد
يعتبر من الأخلاق المحمودة، حسد محمود محبوب. وقد أشار إليه الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام بقوله لا حسد إلا في اثنتين. انظروا أحبتي في الله، ما هما الأمران اللذان يمكن للإنسان أن يحسد غيره عليهما؟ أولهما أن تجد رجلا قد وسع الله عز وجل عليه الرزق، فهو ينفق على الناس ليل نهار، فتتمنى أن ترزق بمال مثله حتى تنفق في وجوه الخير. وأما الأمر الثاني فهو أن تجد رجلا حافظا لكتاب الله عز وجل يتلوه آناء الليل وأطراف النهار، فتتمنى أن تكون مثله، وأنت بهذا لا ترجو ولا تتمنى أن يبتلى صاحب المال في ماله أو تالي القرآن في حفظه. لا تتمنى أن يبتلى صاحب المال في ماله أو تالي القرآن في حفظه. فالحسد المحمود هنا يكون في مجال الخير، في مجال السعي والتنافس لإرضاء الله سبحانه وتعالى وابتغاء مرضاته جل وعلا، وطمعا في رحمته سبحانه وتعالى، وأملا في الفوز بجنته جل وعلا. وقد حث الله تبارك وتعالى على هذا بقوله وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال جل شانه وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، أي أن هذا هو مجال التنافس، هذا هو مجال التحاسد، هذا هو مجال السعي، لأن العاقبة من هذا أحبتي في الله جنة عرضها السماوات والأرض، جنة عرضها السماوات والأرض، ولأنه تنافس في مجال الخير بهدف إرضاء الله سبحانه وتعالى. وانظروا أحبتي في الله كيف كان حال الصحابة الكرام، وكيف وصف النبي صلى الله عليه وسلم الأنصار. نجد أن الله سبحانه وتعالى جل في علاه يحكي حال الأنصار فيقول والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. أي أنهم إذا رأوا غيرهم قد من الله عز وجل عليه بنعمة فإن هذا لا يحزنهم ولا يغمهم ولا يسوءهم، بل يفرحون لغيرهم كما يفرحون لأنفسهم. ليس ذلك فحسب، بل إنهم يؤثرون على أنفسهم، يؤثرون على أنفسهم، يفضلون غيرهم عليهم ويقدمون غيرهم عليهم، يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. إذن بالنسبة لأحوال الدنيا فهم يزهدون فيها ولا يحسدون أحدا عليها. أما في حال الآخرة فانظر كيف كان حال الصحابة الكرام رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين، حين جلس النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه فيما يرويه سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه وارضاه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم يدخل عليكم من هذا الباب رجل من أهل الجنة. فدخل رجل تنطف لحيته من وضوئه قد علق عليه بيده ثم جلس. فلما كان اليوم الثاني قال النبي صلى الله عليه وسلم يدخل عليكم من هذا الباب رجل من أهل الجنة. فدخل الرجل نفسه الذي دخل بالأمس، دخل على مثل حاله الأولى، رجل تنطف لحيته من وضوئه قد علق عليه بيده. فلما كان اليوم الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم يدخل عليكم من هذا الباب رجل من أهل الجنة.
فدخل الرجل على مثل حاله التي دخل عليها من قبل. فقال عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه وارضاه: والله لأختبرن عمله، والله لأختبرن عمله، عسى أن أوفق لعمل مثل عمله. انظروا أحبتي في الله، ما هو مجال التحاسد هنا؟ مجال الآخرة، مجال الآخرة والتنافس في مرضاة الله جل وعلا. والله لأختبرن عمله عسى أن أوفق لعمل مثل عمله. فيأتي إليه يقول له: إني خاصمت أبي وأريد أن أبيت عندك 3 ليال. فيرحب به الرجل، وسيدنا عبد الله يتوقع لهذا الرجل الذي بشر النبي صلى الله عليه وسلم أنه من أهل الجنة أنه سيجد عنده الصيام والقيام والقرآن، سيجده رجلا يجهد نفسه في طاعة الرحمن سبحانه وتعالى. فيقول عبد الله: والله ما رأيت عنده كثير قيام ولا قراءة، غير أنه إذا استيقظ من نومه وانقلب من جنب إلى جنب ذكر الله عز وجل، فإذا أذن للصبح قام فصلى. فلما انقضت الأيام 3 قال له: والله ما كان بيني وبين أبي شيئا غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكرك في أيام 3 أنك من أهل الجنة، فأردت أن أتعرف على عملك. فقال له الرجل: عملي هو ما رأيت، غير أني أبيت وليس في قلبي غل على أحد من المسلمين، ولا أحسد أحدا من الناس على خير ساقه الله إليه. فقال له عبد الله: تلك التي بلغت بك ما بلغت، وتلك التي نعجز عنها. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.